انتشرت صور ترند جديدة تم تصميمها بالذكاء الاصطناعي مثل شكل البيبي أو غيرها من خلال تطبيق ريميني. عليك أولا أن تقوم بتحميل تطبيق ريميني، ونذكركم أننا سوف نوفر لكم رابط التحميل أسفل الفيديو بالوصف، وبالتعليقات سوف نقوم بتثبيته في أول تعليق لتتمكن من تحميله مباشرة. الآن تتبع معي الخطوات التالية. افتح تطبيق ريميني، قم بالضغط على خيار AI Photos من أسفل الشاشة. تظهر لك عدة خيارات لتحديد مكان الصورة. قم بالضغط على الخيار الموجود لدينا هنا، وقم بالضغط مرة أخرى على خيار Upload Your Selfies. يظهر لدي عدة خيارات لتحديد مكان الصورة، إما من خلال أخذ صورة سيلفي أو اختيار صورة من ألبوم الكاميرا. أنا سوف أختار ألبوم الكاميرا. يفتح لدي ألبوم الكاميرا الموجود لدي في الجهاز، ويعرض أمامي الصور الموجودة بداخله. أقوم باختيار الصور، ويجب أن أنتبه أنه علي اختيار من 8 إلى 10 صور. عند الانتهاء من تحديد الصور قم بالضغط على خيار آد من أعلى الشاشة. الآن نقوم مرة أخرى بالضغط على خيار Continue. علي تحديد الجنس، سوف أقوم باختيار خيار فيميل وأقوم بالضغط مرة أخرى على Continue. خطوة مهمة جدا، وهي اختيار الشكل المناسب الذي تريد اعتماد الصور عليه بالذكاء الاصطناعي. طبعا يظهر أمامي عدة خيارات، مثلا أنا سوف أقوم باختيار هذا التصميم. حسنا، أقوم بالضغط على خيار Use this model image. يظهر أمامي خيارات الدفع. حتى أتجنب هذه الخيارات أو هذه الخطوات أقوم بالضغط على خيار Not sure yet، وأقوم بالضغط على خيار Continue. علي الانتباه جيدا أن التطبيق يقدم لدي العديد من الصور والنماذج التي يمكنني دمجها على الصور المطلوبة من خلال الذكاء الاصطناعي، ولكن جدير بالذكر أن هذه الميزة أو عملية التحويل هي مدفوعة، حيث يمكنك التأكد من ذلك من خلال الإشارة التي تظهر في بداية الشاشة، كلمة برو، وهي أن هذه الصور أو القوالب مدفوعة بالكامل. عند تحديد الصور تنتظر قليلا من الوقت، ثم يظهر لك بالنهاية النتيجة أنه تم بالنهاية تصميم الصور حسب القالب الذي قمت باختياره. حتى تتأكد من ذلك يمكنك العودة إلى ألبوم الكاميرا لتتأكد من أنه تم حفظ الصور وتحويلها إلى النموذج الذي قمت باختياره. حتى لو كانت مثلا شكل طفلة كما يظهر أمامي في الشاشة، سوف يقوم بتحويل الصور إلى شكل هذه الطفلة.